عباره عن ريسبشن ومطبخ فقط. فالباب ده احنا عملنا فيه مجهود كبير جدا عشان نطلعه بالجوده والنتيجه دي. ده باب منه باب ومنه في نفس الوقت مرايه. يوم جديد وتسليم جديد وفيديو جديد عشان نفرج حضراتكم الشغل اللي احنا عملناه. الشقه دي مميزه، فيها شويه تفاصيل حلوه قوي. هي شقه صغيره، شقه بسيطه جدا بس فيها تفاصيل كتير، فيها حاجات ديكورات ولمسات بسيطه قوي. نتمنى انها تعجبكم. هنبدا بقى نشرح لحضراتكم التفاصيل اللي اتعملت مرحله مرحله. بدانا ازاي، تقسيمه الشقه اصلا المميزه، وحده جميله قوي زي ما قلنا فيها لمسات حلوه. احنا اول حاجه عندنا الباب بتاعنا. طبعا احنا اشتغلنا على انه باب مصفح تركي. ده باب تصفيح كامل 11 سم. طبعا كنا اتكلمنا عليه في فيديوهات تانيه كتير. جينا بقى طبعا عملنا له التجليده الشيك قوي قوي دي اللي واخده من نفس ثمره الباب عشان تديني ايحاء وشغل ان انا الباب بتاعي اللي هو كار انترانس ده حبينا برضو ان احنا نميزه بنفس مزايا الريسبشن ان هو يكون ميه واحده. فعملنا البانوهات الجميله قوي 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 دي مع الاباليك المميزه. الابليك الريشه بايد ثلاث الوان، ابليك مميز جدا. طبعا في السقف عملنا جبس بلدي، عملنا تقسيمه جميله قوي تمشي مع البانوهات بتاعتنا. يبقى احنا بنرد الحيطان مع السقف عشان يدينا كله ستايل واحد وشكل واحد. فتحه باب المطبخ طبعا احنا عشان نخلي فيه خصوصيه شويه للمطبخ ولاهل البيت فعملنا باب جرار مميز جدا جدا. باب خشبي مصبرص جميل قوي، فيه تفاصيل رائعه. يعني ممكن تدخل معايا على التفاصيل دي نوريها للناس كده. وبعدين الباب ده جرار مميز قوي مخفي، يعني ولا المجرى بتاعه ظاهره. باب من الارض لغايه السقف. الباب انا اقدر افتحه كده بكل سهوله. معايا كده نوري الناس المطبخ. ده المطبخ بتاعنا. طبعا اشتغلنا هنا في المطبخ ارضيات سيراميك 60 في 60، الحوائط 30 في 90. الجبس بتاعنا العادي بيت نور بسيط جدا. لما اشترينا هنا الالموتال اشتغلنا الالموتال مميز بنفس الالوان اللي تخدمنا بنفس ديكورات شقتنا، وفي نفس الوقت طعمناه بالاسود والدريسنج من ظروف الدريسنج السوداء الجميله مع الليد بروفايل الرائع ده. طبعا هنا مؤسسين للحوض والفلتر بتاعنا. طبعا فياشنا داير ما يدور. في ديكورات سيمبل وبسيطه بس مخليانا الريسبشن جميل قوي، شكله حلو جدا. طبعا احنا في الارضيات هنا مشغلين بورسلين بلاطه 60 في 60 نوعيه كويسه. مش هنتكلم عن النوعيه يعني، بس ده اختيار ذوق العميل، هو اللي حب البلاطه دي جدا. فاحنا حابين ان احنا نركبها له في نفس الوقت ان احنا نشغلها ونمشيها معانا مع الديكورات. فعملنا البانوهات الجميله جدا دي بالتقسيمه الرائعه. داير ما يدور طبعا في الريسبشن كله. وجينا على العمدان عملنا الزوايا الستانلس الجولد دي. هنا في السقف حبينا برضو ان احنا نقسم السقف ونخليه نفس تقسيمه الحيطان. عملنا زي بانوهين كبار كده في السقف مع الليد البسيط اللي ده الخافته دي. طبعا كل الاسبوتات دي بتدي ثلاث الوان. وبرضو تقسيمه الاسبوتات هي اختيار العميل، هو اللي كان حابب ان الاسبوتات تكون بالوضع. ولحضراتكم بس احنا الريسبشن ده هيتقسم ازاي او توزيعته ازاي. احنا هنا عندنا الزون ده زون السفره. طبعا عندي هنا ترابيزه السفره، عندي هنا النيش، وهنا قطعه المساعد. طبعا الزون الثاني ده زون الانتريه. لازم كنا ناسس مكان للشاشه، فعملنا فيه الديكور البسيط قوي ده. عملنا التجليده الخشبيه المصبرصه اللي هي نفس الصبرصه بتاع الباب المخفي الكبير. عملنا الصبرصه الجميله دي مع الثمره الرائعه زي ما حضراتكم شايفينها كده. وجينا هنا عملنا مكان للشاشه مع الهيدن لايت الجميل. عملنا المكتبه المميزه. المكتبه دي سوفت كلوز، يعني زي ما حضراتكم شايفين كده بتقفل لوحدها. طبعا عملنا فيها الليد البسيط اللي حضراتكم شايفينه ده. جينا هنا برضو عملنا مكتبه واقفه، فحبينا ان احنا نحط لها ليد جميل برضو. اي حد هيدخل الشقه دي هيحس ان الشقه دي زي ما قلنا عباره عن ريسبشن ومطبخ بس. ممكن كمان ما ياخدش باله من المطبخ عشان المطبخ معمول بباب مخفي، باب سحري يعني. هنا برضو نفس الحوار. عندنا باب جميل جدا بيعمل خصوصيه لغرف الشقه والحمام. الباب ده معمول فيه تفاصيل وتركات جميله جدا، ان هو عباره عن مرايه من الارض للسقف. تاني حاجه الجرار بتاع المرايه مش باين، فما يديكش حق ان هنا خالص في باب. الباب ده معمول بتفاصيل جميله قوي. انا ممكن اخد فيه اي صوره، ممكن اخد فيه الاوتفيت بتاعي قبل ما اخرج. فمعمول في مكان مميز جدا ومكان جميل يديني شكل كويس. وهو باب جرار. وانا اول ما هفتحه كده هدخل وطرقه التوزيع بتاعي. فطرقه التوزيع بتاعي برضه عشان يبقى كله ستايل واحد، الشقه كلها ماشيه واحد. برضه البلاط بتاعنا هو السقف نفس ستايل السقف بتاع الطرقه بتاع الانترانس.
عشان يبقى ستايل واحد. طبعا عملنا البلوفير الجمال قوي دول، وحطينا فيهم الاثنين ابليكس دول مميزين قوي. طبعا انا بس في تفاصيله صغيره كده، بس هي لمسه كويسه وعجباني، فحابب ان انا اشرحها لكم واوريها لكم واخد رايكم برده فيها. زي ما قلنا عملنا بنوهات بالطريقه الجميله قوي دي في الريسبشن، فحطينا قسمنا ان يبقى هنا في طابلو مميز قوي هيتحط هنا او ساعه كويسه جدا، وان يبقى هنا في ابليك وهنا في ابليك. ولما جينا نختار الابليك اخترنا الابليك الوارد ده او الريشه ده مميز قوي، بيديني شكل فخامه عالي قوي قوي في الريسبشن. فعملنا 4 في ضلع الريسبشن عشان يبقى كله حق واحد. ده ازاز دبل عاكس الموتيل نوعيه كويسه في جورجيا. الازاز ده اصلا مانع للصوت. الشقه دي او الوحده دي على عمومي من بلكونتين، لو احنا فتحنا البلكونه هنسمع صوت رهيب جدا، مش هنعرف نوري حضراتكم الفيديو. هنبدا بقى نكمل بقيه الطرقه دي. طبعا طرقه التوزيع بتاعي الشقه عباره عن غرفتين، ففي غرفه دي غرفه الماستر، والغرفه الثانيه غرفه الاطفال، وده الحمام. هنبدا ندخل غرفه الماستر. احنا عملنا هنا استخدمنا بورسلين 60 في 60، دي برضه اختيار عميل. جينا في السقف حبينا ان احنا بس عشان الاوضه ما فيهاش اي حاجه، في غرفه بسيطه خالص، فحبينا ان احنا نعمل فيها التقطيعات البسيطه دي بالجبس عشان يديني يعني لمسه جماليه كده، بدل ما تكون الاوضه بسيطه جدا وما فيهاش اي حاجه. طبعا هنا في الابواب احنا شغالين ابواب تركي، الجوان ده عشان منع الصدمات والصوت، وانا اقدر ارزع الباب براحتي كده، بيديني الصوت المميز الجميل. هنوري حضراتكم الحمام. تعالوا ندخل مع بعض دلوقتي الحمام بتاعنا برضه جميل هادي كويس جدا. انا بحب الالوان الفاتحه قوي في الحمامات، بحب اللون الابيض عموما. اشتغلنا هنا بورسلين 60 في 120، سواء حوائط سواء ارضيات. قسمناها هنا ان هنا في غساله، في حوض، في القعده، وهنا البانيو بتاعنا الشيك الجميل من اختيار العميل. طبعا الحوض بتاعنا ده مميز جدا، خلاط الجميل. المرايه هنا ليد اقدر اتحكم فيها من هنا سواء اعيدها او فيها. السقف بتاعنا عملناه فلات، عامل فيه ليد بروفايل مقطع كده برده كان ذوق عميل. وهنا البانيو الجميل الشيك قوي ده من اختيار العميل. وهنا طبعا زي ما قلنا تأسيس السخان. طبعا حمام بسيط هادي جدا. برضه في الحمام احنا عندنا الخلاط 11 سم ده عشان يدينا السخن والساقع مع الشطاف اللي هو الخارجي. طبعا هنا دي وحده رخام مميزه جدا. ده طبعا رخام مصنع حلو قوي قوي قوي. طبعا ده حوض صن بيور كويس جدا، خلاط مميز. حمام بسيط هادي. دي غرفه الاطفال برضه نفس غرفه الماستر، مميزه جدا ما فيهاش تفاصيل كتير. الديكور بسيط جدا في سقف في العادي جبس. برضه الارضيات بورسلين 60 في 60. العامل حب ان هو الاوضه دي تبقى غامقه شويه في البلاط بتاعها، فاختار البلاطه دي. بس طبعا الزوايا زي ما احنا قلنا ستانلس الالموتال، كل واحد برضه عاكس ودبل وجورجيا. طبعا احنا في تاسيسات الكهرباء بتاعتنا بنشتغل على كشاف الطوارئ، بنشتغل في السقف ساوند سيستم، سواء العميل ركبه او ما ركبوش موجود. نسيت اقول لحضراتكم حاجه، احنا برضو هنا في الطرقه طبعا كالعاده احنا مؤسسينها عشان الخدمات دي. طبعا بتبقى لوحه جميله جدا، لوحه مميزه. اقدر احط فيها الراوتر بتاعي، احط فيها جهاز الصوت، ما يبانش عندي وما يبقاش عندي صوت ولا يبقى عندي اي حاجه. تمام. هنوري بقى ايه حضراتكم البلكونه بتاعتنا جميله جدا، وزي ما قلت لكم مميزه ومختلفه. تعالى كده معايا، دي البلكونه بتاعتنا. انا مش عارف ان الصوت هيبقى واضح ولا مش واضح. هنا احنا نعمل قعده جميله جدا لصاحب الوحده، يعني ربنا يبارك لهم. فاحنا اسسنا هنا مكان للشاشه، عملنا اضاءه، عملنا 2 ابليك، عملنا روح بديل رخام، عملنا طبعا اللاندسكيب دي الحته الصغيره الجميله. عملنا طبعا الوزره كلها خلينا فيها لايت عشان تبقى مضيئه بالشكل الجميل ده، وفرشنا الارضيه كلها نجيل بحيث ان هو يديني الشكل المميز والقعده الهاديه اللي حضراتكم شايفين. طبعا انا عايز اضاءه عاليه، لو انا عايز اضاءه خفيفه ممكن ادي الاضاءه دي، وممكن اشتغل على اضاءه الوزره بس جميله قوي ومميزه. طبعا كده كنت شرحت لحضراتكم الشقه كلها بالكامل، ووريتها كل التفاصيل اللي فيها، الديكورات البسيطه والجميله والهاديه اللي فيها. الفرش يعني بيتم تجهيزه في الفتره دي. طبعا اول ما هنفرش الشقه برضه هنصور لحضراتكم، هنعمل لحضراتكم فيديو كويس بالفرش عشان تشوفوا التوزيع كويس، تشوفوا التفاصيل البسيطه والكويسه اللي احنا عملناها، وتشوفوا الهدوء في الشقه بعد ما اتفرشت بقى شكلها عامل ازاي. طبعا لو مش متابعينا او مش عاملين لايك او اشتراك في القناه، يا ريت تتابعونا وتعملوا اشتراك في القناه عشان تشوفوا بقيه الفيديوهات ان شاء الله، تشوفوا احدث الديكورات اللي بيتم تنفيذها.